اهلين وسهلين ومرحبتين. كيفكن؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا بخير، تكونوا بصحتكم، لاباس عليكم. ان شاء الله ما قاسكمش الكوفيد، واللي قاسو c'est pas grave، تبراو ان شاء الله le plus tôt possible، تولوا immunisés، تولوا محصنين من الكوفيد pendant 6 mois حتى 8 mois. Donc حاجة مليحة كي يجيكم الكوفيد، ماشي مليحة. الناس اللي راهم يزيتيو في le vaccin، روحوا ديروا ال vaccin parce que les médecins يعرفوا خير مني ومنكم. Vas-y روحوا ديروا، surtout vos parents الكبار، ديروا لهم pour vous protéger. Voilà، انا نكونسيكم، انا راني مور ما نجري كل يوم نقولها نديك نديك نديك. Voilà، انا الحمد لله بريت، ريحت complètement، voilà، et j'ai repris mon travail aussi، عاودت وليت الخدمه. Voilà، الحمد لله. الناس اللي مدورين بلي الكوفيد حيقعد لهم à vie ولا حيشد فيهم 6 شهور ولا، non ma chérie، non، capable une semaine، 10 jours au maximum، 14 jours. À part ça، دوكا راني في بلاصة بزاف شابه، من بعد نوري. Voilà، مع هاد la période اللي جزت عليا، الله لا يشوفكم les derniers temps مع الكوفيد والحبه، la diarrhée، ما الحمد لله يا رب. À part ça les copines، حبيت نحكي لكم على حاجة très importante و trop contente اللي دارها لنا شاركانا. عاود دومونديتو، قلت لهم يلحقوني plein de messages، mes abonnées راهم يقولوا لي مايا عاودي تجيبي لنا un code promo عند شاركانا تاع le produit le charbon تاع le blanchiment dentaire. حبيت نفهمكم البنات بلي هادو اللي ما عرفوهاش déjà ولا اللي مازال ما سمعوش ب le produit شاركانا، normalement درت لكم عليه plusieurs fois parce que c'est le produit coup de cœur اللي نقعد نهضر لكم عليه avec plaisir، genre ça me fait vraiment plaisir وين le produit بهاد la qualité، بهاد ال niveau، بهاد genre produit vraiment حاجة لوكس، حاجة بالطبع. Voilà، donc هذا c'est un charbon naturel bio، 100% bio، c'est une marque nationale et internationale. شارغانا عندهم figue de Barbarie، عندهم بزاف حاجات شابين. هذا le charbon واش يدير؟ الحاجة الاولى والاهم يبيض السنان، يعطيكم لثه صحيه، يعطيكم la fraîcheur والنقاء لفمكم. Donc هذه حاجة vraiment importante في حياتنا اليومية. راهو عاود درنا une promo pendant 24 heures، ما تراطيوش يا البنات، surtout مع الصيف et tout، سنانا vraiment مرآة تاع الوجه تاعنا، vraiment يبانو. Voilà، donc عندكم ديروا swipe up كاع على les stories هادوما pour commander. عندكم راهو en promo كالعادة la brosse à dents du charbon مع le produit تاع le charbon. Donc عندكم brosse à dents تاع le bambou مع le charbon تاعها راهم en promo 2200، 220000. Le charbon وحده راهو 190000، كان يدير 270. Pack complet كان يدير 300000، راهو 220. Voilà، donc le pack تاع 300000 او 220، le pack تاع 270000 راهو 190. Voilà، livraison partout disponible sur Alger 20000 برك، partout في الولاية 40000. Profitez. دوك نوريكم le rendu تاعي وتاع اللي داروهم من قبلين. خليكم deux vidéos، خليكم une vidéo explicative هكا باش pour avoir une idée، voilà، على ال résultat تاع le charbon، شحال elle est vraiment efficace. Voilà، حاجة انا ça fait longtemps قبل ما نمرض، صافي شحال عندي 20 jours ملي درت ال charbon. شوف اسناني يشعلوا يشعلوا. دوكا dans une semaine هكذاك ولا باش قبل ما نروح vacances، parce que راني نخمم ندي دارنا vacances، دي ماما وخاوتي. Donc غير تخلص العدة تاع ماما نديها، قلت نديها لازاد اوتيل ولا كاش اوتيل هكا بطبع luxe. Voilà، دوكا راني نخمم وين نديها هي وخاوتي، mais قبل ما نروح نعاود le charbon تاعي. Voilà، انا ما نديروش دائما، نديرو خطره في 15 يوم، خطره في 20 يوم، ويشد لي parfaitement. Voilà. Alors on vous dit dès que c'est possible. Hein. راكم واجدين تشوفوا salle de bain تاعي كيفاش ولات؟ قولوا الله يبارك. C'est joli، magnifique. عاودت كامل meubles عند mon bain. Voilà، même le truc هدايا معاه، هادو ال rangement تاوعي ولاو دوزاني كامل bien organisé. هنايا les cosmétiques تاوعي. وجد. مازال ما حطيتش كلش parce que ما كفانيش الوقت اليوم، غدوه ان شاء الله نكملهم. Mais j'adore la finition، les détails، ال meuble، القجوره، الخدمة تاعهم ما شاء الله، كلش كلش vraiment كلش. نبعثهم لكم هنايا mon bain، voilà. ما كاين هاد ولحقوني تاني من عند Bio Dreams، لحقوني bon هذا roll de linge، salle de bain، des bombes de bain aussi. شوفوا لي هاد ال baignoire الصغيرة شحال cute. بنات اللي راهم يديروا في trousseau ولا، c'est très beau. لحقوني تاني من عندها، bon هادو c'est des هادوك اللي يديروا الرغوه، اسمهم poudre de bain، يديروا الرغوه هكا في la baignoire. لحقني من عندها aussi salle de bain. C'est quoi؟ هذا déodorant تاني naturel. لحقوني من عندها des chandelles، voilà، شموعه تاع la chandelle plutôt، voilà، هاوليك.